هل تعلم أن هناك رحلة قطار ألمانية تنافس سويسرا في الجمال بنصف السعر؟ رحلة قطار وادي الراين الألماني تضاهي القطارات السويسرية. القطار يعبر 40 قلعة تاريخية شامخة وسط كروم العنب الخضراء. نهر الراين يتدفق بجانب القطار مع مناظر خلابة للقرى الألمانية الجميلة. المسار يستغرق 3 ساعات من المناظر المتغيرة. أفضل وقت للرحلة من مايو لأكتوبر، عندما تكون الحقول الخضراء في أجمل حالاتها. هل ركبت قطار في ألمانيا من قبل؟ شاركني رأيك في التعليقات.